السلام عليكم، bienvenue. Normalement انا راح نحكي على رمضان، normalement ما نحطوش غنية كيما هذه. Généralement في رمضان كي يلحق احنا عندنا في الجزائر، نهضر على الجزائر، كي يلحق عندنا رمضان كاين اللي يحب رمضان يفرح له ويجي رمضان bien، الصلاة تكثر، الخير، ربي يغفر لنا ان شاء الله. كاين اللي يخاف من رمضان، لطيف جينا رمضان يجبد لي مازالت له 6 ايام لطيف. كاين اللي يسخف في رمضان. Alors là اللي يسخف في رمضان، اللي يسخف في رمضان، انا نعرف جماعة بزاف. كاين اللي يسخف par exemple يسخف على الخبز، كاين اللي يسخف على اللبن، كاين اللي يسخف على الماء. الماء يسخفوا عليه. ايه. انا نعرف جماعة يتلاقاو العشوه على 4 يديماري، يقولوا اسمع كان واحد العين منا واحد 60 كيلومتر الماء تاعها احرش وحلو. يا اخي ماما تلقاه مدير collection تاع ماء، هذا من عين هذه، هذا من عين هذيك، هذا من عين هذه. يحوس يكري ماء زمزم، يخلطوا في بعضها ويدير ماء زمزم. رمضان ثاني كاين في رمضان من يسمع رمضان جاي يولي ما يتخالطش. انا والله انا شوف انا والله هيا شوف الواحد déjà فاهم. رمضان هذا فكرني هذه صرات صحة، هذه صرات صح وتبعوا. في رمضان هذا عندي واحد صاحبي هنا imaginez علاه يسخف على الماعن، يروح يشري الماعن كما السيد هذاك اللي كتلاتو السخفة في رمضان، هيا يسخف بزاف. واحد النهار imaginez فوق دخل ال marché، دخل ال marché راه سخف، جاي عقب على راس تاع بقرة، راس تاع بقرة لقاه مطايش تول الحانوت هكذا. الراس تاع البقرة généralement في رمضان يديروا له لسان ومطيشين له طرف نعناع هنا، وفي قرونهم دايرين له زوج روس حار. ثم انت كي تعقب تشوف الراس هذاك تشوف فيها، تولي تشوف فيها BMW. هز الراس هذاك شراه، وزنو السيد، وزنو له normal، داه للدار، حكم مرته قال لها هذا العشوة تفرينا فيه، على بالي يا 6 عندك ساعة ونص دبري راسك. لما هذيك ما لحقناش الوقت، ما لحقناش الوقت باش دير الراس هذاك. هيا خباتو à côté، قالت غدوه ان شاء الله ونخدموا بعقلي. سيد لحق المغرب، لحق المغرب عطاها bien كيف كارو، شرب قهوة fort، جاي خارج للصلاة. كي جاي خارج تولى مع الكوزينة، طلع لقى الراس تاع البقرة هذا، قال شكون الحمار هذا اللي جاب الراس هذا اللحم؟ Alors là البوليسي، عندنا واحد بوليسي في الحومه كي لاقى عليه رمضان الكاسكيطه يلبسها هكذا. واحد النهار جا فايت عليه واحد، جا فايت عليه واحد بالطوموبيل، حرق له ال feu rouge. رمضان السمش حرق له ال feu rouge، حبسه، حبسك حرقت ال feu rouge. الاخر مسكين قال له والله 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 انا في رمضان والله ما شفته، ما شفتوش هلال في السماء قد هكذا شفتوه صايمين، هذا ما شفتوش. عطاه براسي. الجزائري surtout الجزائري الكاتي الجزائري كيقعد يستنى في كي تقعد الجماعة هذيك اللي تقول رمضان ولا مش هكذا، يقعد رمضان ولا مش رمضان، ندير هكذا يا ربي يقلبوا غير غدوه، يا ربي يا ربي يا ربي يكون غير غدوه، ما عنديش وين ندوش، انا ما عنديش وين ندوش، هاي 10 تاع اللي الدواش كل سكروا. اسمعي ويقولوا رمضان، رمضان حمينا باسنا تاع حمي، هاي يا رب. واش؟ يا خلاص. نصوموا خلاص. نبيع في الخبز ولا كله خلاص. اي اي اي، نصوموا مالا شيخ. اه، بربي ان شاء الله. بربي إن شاء الله. ربي يغفر لك برك. ربي يغفر لك انت. ربي يغفر لك. اللهم امين، الجميع ان شاء الله. امين يا ربي، ان شاء الله يغفر لنا كل، قولوا امين. امين. تفضل سي زياني، تفضل.